أما إريك إغليسياس اللي كمان طرح مؤخراً أغنية جديدة بعنوان I Don't Dance، نشر فيديو قديم لي لما قابل الفانز. كيم كارداشيان شاركت متابعينها بصورة جمعت بنتها شيكاغو ببنت أختها كلوي ترو وكتبت Best Friends for Life، وهالبوست حقق أكثر من 3 مليون لايك بأقل من 24 ساعة. كارول سماحة نشرت صورتين مع بنتها تالا وكتبت بما معناه مع دميتي إلى بيروت. أما بوتس جيلو الجينز صار ترند من بعد ما نشرت دار فيرزاتشي على حسابها على إنستغرام صورها وصار محقق 400 ألف لايك. نزلت هالصورة وتويتر انقلب فوقاني تحتاني وما هدي.